عندكم خير. ممنونين ممنونين، الله يسلمكم. شكرا بالعافية. شكرا عيني، شكرا عمو. يلا شكرا، خير ان شاء الله، كل التوفيق. الله وياكم عيني. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. الله وياك. شكرا عيني، شكرا. الله وياكم، الله يحفظكم. لا بسم الله الرحمن الرحيم. لحظة لحظة. زعلان. ليش تدفع؟ انت ليش تدفع؟ عمو ماكو شيء، عمو ماكو شيء. شكو يا معودين؟ شنو شكو؟ عمي عمي احنا حراس هنا. تعال هنا. اي وين؟ تناويتك. لا تخاف لا تخاف. تناويتك اقفل هنا. شنو الموضوع؟ سيدي شنو الغلط؟ يلا سيدي هاي غرفتنا قاعدين نبيع احنا. لو سمحت منو انتم؟ منو تناويتك؟ سيدي بالغرفة. شنو هنا؟ والله احنا حراس بهاي هذول ولدي، هذا سجاد وهذا سيف بالغرفة سيدي. هاي سيدي طونها جماعة. استاذ انا من منظمة حقوق الانسان، يعني منظمة انسانيه اساعد الفقراء، وياي الست عائدة فنانة، اكيد غنية عن التعريف. اعطيني هويتك. ما عندي هوية. شلون ما عندك هوية؟ انا جاي بس انتم منو؟ اي جهة يعني؟ شنو الموضوع؟ فنانة فنانة كبيرة. انا ممثلة عايدة الغريب، شنو ذا فنانة؟ يعني شنو؟ احنا ننفذ القانون، اعطيني هويتك. يعني شنو؟ عندي امر بالتفتيش. تفتش مدرسه؟ هي شنو اكو مدرسه وغرفه؟ انا عندي امر بالتفتيش هناك ممنوع، اعطيني هويتك. شنو اكو؟ هي مدرسه. اعطيني هويتك. جزء من تحت الشخصية، اعطيني. نعم؟ اعطيني هويتك. هذا منظمة محترمه وفنانه. انت اعطيني هويتك، انت منظمة شنو؟ حقوق الانسان. شنو اعلامية؟ حقوق الانسان. انت شنو اعلامية؟ اي نعم اعلامية. بعد وين؟ لا تصوير، لا ايش عندكم هنا؟ ايش عندنا؟ احنا جايين نساعد، الله ما جاي نساعد الكاميرا. بس دقيقة، على كيفكم على كيفكم. استاذ انا محترمه والقانون على عيني وراسي. تفضل. هذا شنو هذا؟ جيب لي اياه. هذا شنو؟ هذا شنو هذا وجهك؟ تعال جيبه، تعال تعال من هنا جيبه. على كيفكم على كيفكم، يعني اطفال هم هذول شنو؟ يلا يلا يلا. سيدي هذا ابني. شنو هذا الهوية؟ هوية مال نقابة فنانين. جيب الهوية، اعطيني اعطيني. شنو الزمه يعني؟ شنو؟ ما تحترم القانون؟ هو انت تحترم حتى تحترم. تعال فتش اليوم، تعال كل شيء مو هيك القانون، المفروض تحترمون الناس. تليفونات لا تعلمينا تنفيذ القانون زين؟ لا طبعا اعلمكم. لا ما تعلمينا، لا مو لا هذا مو اسلوب. لا يصير. سجاد هذا ابني هذا. على ليش؟ فتش لي اياهم كلهم. ليش التليفونات؟ ليش شو تسوي؟ شو تسوي؟ اعطيني اياه بلا زحمة عليك. الزم فتش لي اياهم. هذا التليفون شنو؟ سحبه. لو التليفون الخاص سحبه. سحبه. لا لا ما اعطيك تليفوني، تليفوني ما اعطيك، على اي اساس اعطيك تليفوني؟ انا اريد افتهم شنو؟ اعطيني التليفون سحبته؟ زين شنو اللي قالوا لكم عنه هنا؟ هاي شنو هاي؟ دقيقة هاي مو لي، لا هاي شنو مو لي؟ لا هاي مو لي. هاي شنو هاي؟ انتم حطيتوها. احنا حطيناها شنو؟ شنو حطيناها؟ هاي شنو هاي؟ لا هاي مو اقول انت ما تعاملتي ويانا تعامل لين انت شايله ممنوعات، تعال اسحب التليفون. دقيقة امشي اسحبه اسحبه جيبه جيبه. اخابر اهلي. جيب التليفون جيب التليفون. اخابر اهلي. انت شنو انت ما تحترمين القانون؟ لا احترمه. جيب التليفون سحبه مو احتياط. دقيقة اعطيني التليفون. دقيقة أنا من حقي أخابر أهلي. اعطيني التليفون. اعطيني التليفون. اخذوا لي التليفون يلا اخذوه. أنا من حقي أخابر أهلي. تعاملي ويانا تعامل جيد، ليش بعدين؟ واقفين هنا واقفين هنا. احترم واحد تاجر مال الممنوعات. لا أنتوا هسه حطيتوها. احنا حطيناها عصابة.